غدويك على الصباح دخلوا Structura باش يغلفوا le bâti de chasse Vitra بال plaque de plâtre Pladur، اما المرة هذه ال plaque خضراء hydrofuge تحمل الماء والبخار. مقابلو Brava سبقوا للدار باش يركبوا le corps encastré نتاع ال mitigeur mural نتاع الدوش. ومعز Carthago Céramique en face يكمل في ال pose نتاع ال pièce décor نتاع المنار gris اللي فيها كروات patchwork فيهم les grilles. يا سيدي كيما قاعد تشوف لهنا salle de bain مازالت ماهيش كامله، الجماعة مشاو ياكلوا في حويجه، الدنيا ظلمت عليهم، اما بقدره ربي غدوه كل شيء يشد بلاصتو. بقدره ربي انت باش تسهر معاهم مع جماعة Carthago Céramique باش تبيت هوني، باش نجي نتفقدك زاده حتى لين تكمل. مرحبا بك. à tout moment نقول لك اخترنا من عند Carthago Céramique. ترى قول لي. هذا produit جديد مع عند Carthago Céramique منار، ال patchwork نتاعو soft، فيه الوان هادية gris clair و grège. ال gris clair نتاعو dimension 20 على 50 brillant كيما قاعد تشوف. البياسه الاخرى gris effet bois، قاعد تشوف نفس اللون هنا déjà موجود في البياسه ديكور كان لاحظت. ترى قربوا شوية. واخترنا في ال sol 50 50 مالديف من عند Carthago Céramique، effet aquarelle شوية زاد effet béton ciré حلو، ونفس اللون زاد موجود يا خالد في ال patchwork. ال choix نتاعك هي surtout هذا نعرفوا زاد اللي rectifié، معناها يجيو قد قد antidérapant زاد ما يزلقش. حاجة مهمة هذه ناكدوا عليها في salle de bain، لازم on prend les précautions، الواحد يخرج يدوش شوية ماء شوية حاجة. صحيح. نحب نشوفها تكمل بالزربه. donc الليلة ساهر هوني وغدوه الصباح مرحبا بك. خليك معاه هنا. كل ما يشيح revêtement يحضروا له Derbigum le carreau joint اللي يمشي معاه، على خاطر le mortier joint هذا فيه برشا الوان teintées dans la masse. والباهي زاده في ال carreau joint هو كونه imperméable، يحمي ال revêtement من les infiltrations تاع الماء، ونجمو نخدمو به الجوانات حتى لبرا من الدار. نلقاوه في أصلة متاع 3 6 والا 12 كيلو. سيرو خالد عند ترام تحير شنو باش تاخذ؟ انا كمان bon les choix magnifiques، des miroirs، des abat-jour، الكل vraiment حاجة ياسر مزيانه. شنو حطينا papier peint في السقف؟ المرة هذه حطيت papier peint في السقف باش نعمل continuité ما بين السقف والحيط. كيما تشوف فيه texture نتاعو on dirait قماش. عندكش échantillon ولا حاجة خلينا نشوف غادي؟ عندنا شو ال texture نتاعو قماش. Oui في ال catalogue haute couture couleur terre، اخترته قريب اللون الدهن، بعد هنا يضرب فيه الضوء ال texture نتاعو تزيد تظهر اكثر. واضح مزيان مزيان. ومن بعد خلينا من عند ترام quelques plantes، كيما تعرف ترام عندها des choix تاع des plantes ياسر حلوين. كي تبدا des couleurs terre ولا حاجات basiques و soft، ماذا بينا نعطيو هكا touche نتاع verdure تزيد تحيي لنا l'espace. نعمل عليك انا لازم نبيع على الدار، شيخنا مع ترام. كاو شيختها. باهي OK. كمال نخليه يخدم على روحه. وكمال ترام كمل le papier peint textile non tissé اللي فيه texture و relief تعطينا ambiance نتاع noblesse و harmonie في بيت النوم تاع les parents. ال papier peint هذا باش نهبطوا بيه على الحيط. في البيت الثانية le papier peint ترام non tissé l'effet نتاعو peau animale، touche exotique و tendance، اما نقعدوا ديما في ال simplicité. يا خالد خالد oui بالله يزيد اختار معايا ال choix، راني حرت ما بين هذا وهذا، اش تنصحني زعما؟ والله ننصحك كي نعملوا طلع على l'application Visualizer تعطيك l'effet direct معناها. ترى كيفاش؟ يا مليك. oui خالد. في جمال دقيقة فسر لنا ال Visualizer معناها. ترى وريني مليك شنو الحكاية؟ في بالك اللي تنجم تشوف الحيط مدهون قبل ما تدهنه؟ اي بال application Visualizer صبينها ساهل، il suffit تدخل على Google Play ولا Play Store، tu tapes Astral، تصبها elle est gratuite وما تاخوش برشا espace. C'est bien. واي عبد ينجم يصب هذايا؟ اي عبد bien sûr، اي عبد عنده smartphone ولا iPhone ينجم يصبها. C'est bien. تراوري فيها la palette couleurs، اش قالك؟ ها هما les couleurs. C'est bien. انا هو اللون اللي تحب نجربوه؟ نجربوا حاجة في الكريش. اي هذايا ترى. اي. Il suffit de cliquer sur visualiser. وتشوف الحيط نتاعك مع ال couleur هذه. وكي يبدا عندي مثلا miroir ولا يبدا عندي meuble، شنو نعمل في الحالة؟ اي، l'application تلون juste الحيط ويقعد ال meuble tel qu'il est، ما يتبدلش الجمله. هذه تسهل بالكدا يعني. اي، هذه تسهل choix de couleur وتعاون العباد معناها باش يختاروا اللون اللي يمشي مع ال décoration نتاعهم. C'est bien. تنجم زادا tu partages la photo avec tes amis، يعطيوك رايهم في اللون اللي اخترته. C'est bien, c'est bien. اي. مالا خلينا télécharger ها اني توا. Voilà، télécharger ها انت ومليك نعملوا دور نحن في الدار. اي، هاي. L'équipe d'application Astral مازالت تكمل في دهينة الحيوط، لاكالو لصقة في الكوجينة ولاكالو زادة للصالون. Choix صعيب شوية على خاطر عندنا فوق ال 5000 لون، كيف l'Aquastral mat اللي باش نخدموا به ال fondo الدهن décoratif Astral. السلام عليكم. السلام، على السلامة. هذا l'invité نتاعنا من l'université centrale، شنعمل بيه دوره و ça tombe très bien، هذه حاجة جديده. هذه اللي فيه l'Alpha Tacto من عند Astral. Donc فيه 3 effets: effet textile، effet velours و l'effet cross textile اللي اني حبيت نختاره هو. Donc l'effet هذايا فيه deux couches fondo من Aquastral mat، بعد نزيدوه deux couches تاع finition، واحدة تخدم بال brosse horizontale، واحدة verticale. معناها croisée. Croisée, effectivement. Donc voilà ال résultat تكون هكا، تنجم تقرب تشوف ال texture ياسر حلوة ومزيانه. ليه مزيانه، شفتوا؟ ليه مزيانه مزيانه. اما الحكة هذه يا اخي تكفي الحيط كل؟ اي، حكه نتاع 1 لتر تعملنا déjà 8 mètres carrés من l'espace نتاعنا. 8 mètres carrés. اي. تسمع ولا؟ Ça motive على الاخر. Justement déjà نقرا في ال matière تحكي على ال comportement نتاع ال consommateur وكيفاش نجمو نموتيفيو. باهي، اسمعني، باش نوريك برشا حاجات كيفاش نجمو نموتيفيو ال consommateur. Déjà كيما تشوف l'exemple هذايا، وعندنا برشا حاجات في ال chantier نجمو نعملوا دور نوريك. OK؟ Merci, à tout à l'heure. Bye. L'équipe de concepteurs نتاع Delta Cuisine وسهيل السافي notre architecte d'intérieur حضروا كوجينة بيضاء من ال meuble bas لل meuble haut. Les façades laquées UV فيهم résistance للماء ولل vapeur. الكل ما يصدوش كيفهم كيف ال panneau de commande. أول حاجة لاحظناها في دار منوبة هي غياب l'éclairage اللي يتلخص في source واحدة في كل espace، والضوء حاجة أساسية باش نتحصلوا على ambiance تنجم تعجب أي إنسان يجي للدار. الحل بالطبيعة من نلقاوه كان عند Luxa Lighting، partenaire Lafar في les luminaires و les appliques tendance و modernes. عم حسن الفاستيال بدا بيت النوم باش يركب des plaques en technopolymère لونهم champagne assorti على ال papier peint ولون الحيوط، ونفس les plaques هذم باش يركبهم في ال coin télé. وفي ال chambre parents نفس les plaques en technopolymère champagne على خاطر اللون هذا neutre ويعطي لل espace envergure و finesse ويمشي مع الاذواق الكل. في الصالون عم حسن الفاستيال ركب des plaques ياسر tendance، les plaques titanium en aluminium brossé. En plus من ال côté chic و moderne، les plaques هذم résistants بدرجة كبيرة برشا وال durée de vie نتاعهم طويلة و indémodables. لل couloir ركب عم حسن des plaques الفاستيال في ال technopolymère الابيض مع touche صغيرة chromée تزيد تحطهم en valeur. اما في الكوجينه les plaques في ال gris الغامق مع touche chromée، وهكا يولي chaque détail في الكوجينه assorti على l'électroménager، ال revêtement وال meuble. و porte module étanche encastrée الفاستيال لل salle de bain وين عندنا برشا ماء و vapeur. السلام عليكم. اهلا بك خالد. اهلا. Ça va؟ الحمد لله. شحوالك في الكاس؟ والله مزيان اللون، ما حرتش مع الفاستيال في الالوان موجودين. طلبت حاجة اللي فيها هذايا لقيته اسمه تيتانيوم عند فاستيال، عملت بيه rappel les spots orientables الموجودين غادي. حلو برشا، شو l'effet نتاعو on dirait aluminium brossé. Brossé اي. واخترت les commutateurs 3 positions. اي صحيح. هكا عليه ارتاح هكايا خير من اللي يقعد واحد نقعد نازل. واحد يبدا مزروب ينزل هكا ويخرج على روحه. صحيح. باهي اسمعني انا باش نسكر من هكا. عم حسن c'est bon كملت؟ كملنا هيا. باهي juste تطبق الشباك معاك وكا. الله يعينك عم حسن. Formoprime، Rexobois، diluant و vibreuse، وال meuble القديم اللي كان في ال couloir باش يولي حاجة أخرى. نحكوا ال meuble بال vibreuse Bosch لين نحيو اللون القديم. نعديو couche Formoprime Astral impression تاع لوح تشيح، نحكوها، من بعد ندهنو ال meuble بال Rexobois. نفس العملية باش يعملها زازا لل meuble متاع بيت النوم متاع البو والأم من فرش، garde-robe، table de nuit و chiffonnière. عودنا دخلنا للدار على خاطر Technomarbre خلطوا بال plan de travail en quartz. ال quartz ما يتخبش وفيه résistance كبيرة برشا لكل شيء وما يصير له حتى شيء مهما طال الوقت. في ال quartz Technomarbre choix كبير برشا متاع les teintes، والكوجينة منوبة ال teinte فاتحة باش يزيد يكبر l'espace متاعنا، ونفس اللون الأبيض نلقاوه زادة في ال résine اللي يخدموا بها équipe Technomarbre les joints، وبالطبيعة la plinthe مصنوعة من الكوارتز، وهكا الكوجينة تولي harmonieuse و homogène. الأولاد يعطيكم الصحة، كوجينة كيما حبيت بالضبط. يعيشك، ميرسي. السلام عليكم. أهلا بيك خالد. شحوالك؟ اش قولك في الكوجينة يا خالد؟ والله باهية، surtout لما تكبرنا في l'espace، تو بدات تظهر لنا الكوجينة. اي مزيانة برشا وال finition vraiment يعطيهم الصحة. Les poignées intégrées تنجم تشوف. هذا باش تربح لنا في l'espace. تربح في l'espace، والحاجة الباهية انك ريت قد ما طلع تقف وحدها هكا، و ça facilite la circulation. والحاجة الباهيه زاده فيها système de freinage، تبدا المراة مزروبه ولا حاجة juste تعمل هكا وتمشي على روحها هي تسكر وحدها. ال marbre طويل بالكدا كيفاش طلعتوه زي؟ هذا خالد راهو مقسوم على اثنين، اما هي انت ما لاحظتهاش، اما هو فما joint غادي وما يتشاف الجملة، ال joint نفس ال couleur بالضبط، وتطلع résultat on dirait table de travail تكون كاملة كيما هكا. الحاجة هذه bon القصة هذه مرة هذه carré، en fait انت تختار كيما تحب انت ال carré ال rond. اي suffit تعطيهم les mesures exactes، rond والا carré والا اللي تحب تعطيهم les mesures exactes يقصوها ويجيبوها لك مريقله. حاجة هذه شو بقانا؟ كاين Mont Blanc. Mont Blanc كوجينة عندك تقدر. OK parfait، ميلا نمشي على رواحنا. Brava la robinetterie allemande اللي نلقاوها في showroom la salle de bain في سكرة باش يركبوا mitigeur لل l'évier. Finition laiton chromé، cartouche en céramique و économie في الماء توصل ل 30%. Les salles de bain, mitigeur de douche en colonne, Serigina, deux fonctions. ال finition laiton chromé، ال cartouche en céramique، garantie 25 سنة، وال clapet anti-retour في ال raccordement flexible، وال inverseur فيه retour automatique كيف يبدا en position basse. ال rain shower ال flexible والدوشات chromés والكلهم فيهم garantie 10 سنين. الدوشات de toilette ما تعملش les fuites الصغار اللي يضروا salle de bain، ال finition نتاعها chromée كيف les accessoires Brava نتاع salle de bain الكل. ال mitigeur de vasque murale Brava série Raël فيها économie نتاع ماء توصل ل 30%، chromée اما surtout ياسر design. La sélection CBK رجعوا لل salle de bain بال parois de douche Vitra en verre Sekurit، سهلة برشا في ال pose و les accessoires نتاعها ما يكحلوش. والله يساعد ال salle de bain، surtout كي نحيت لنا البان وبدلته بال douche ال italienne، choix طيارة برشا. البانو لهنا كان ياخذ espace كبير على الاخر، حتى الباب يتحل بالصيف. الدوش لهنا ياسر خفيف، خلينا السيفونه Vitra عند CBK. Paroi هذايا بلار كيما قاعد تشوف فيه ياسر fino و il résiste كيف كيف. جربنيه في الدار الاخرى بالحق ما يتكسرش. صحيح. ال cuvette suspendue غادي ياسر design، forme presque rectangulaire، sache encastrée كيما قاعد تشوف فيه، وال bâtissage chromé شو محلاه. لا مزيان. Design على الاخر. بلي خلينا نذكروهم جماعة اللي راهو ال cuvette encastrée تحمل حتى ال 400 كيلو ما يخافوش، معناها حاجة design ومزيانه و 400 كيلو. صحيح. والحاجة الباهيه فيه انه المراة حتى كي تجي باش تمسح تحته ويقعد عندنا l'espace، كلا حتى زاده لافابو في نفس ال forme هو وال cuvette. الحقيقة توا لاحظتها. اي، وفيه البلاصة وين المدام تحط مكياجها ولا تحط، فهمت؟ والمرايه فيها lumière تنجم تكبر لنا في l'espace على الاخر وتظهر العيوب، هكاك المدام تسهر في الليل. تسهر ولا وتزين زاد. وتزين، صحيح. و l'assortiment اللي اخترته انت من عند la salle de bain فيه نفس الفورمة كيف كيف، كان لاحظتش. لاحظت هذيك، بالحق c'est un design مزيان تاع برافا. Surtout ديما نذكروا رانا عندنا une garantie de 10 ans على les produits، عندنا ال cartouche en céramique نتاعها garantie 25 ans، تعمل لنا une économie d'eau خاطر تخرج هواء مع الماء، donc تجيك mousseux هكا بالموس شوية وتقعد ديما la même pression. و la deuxième économie اللي ال chaudière ما تتحل الا ما تستعمل الماء سخون، sinon ما تتحلش. حاجة طيارة برشا، surtout les accessoires نتاعهم الاخرين، هذيك porte-serviettes ولا زي porte-savon هكا ولا. وال colonne de douche زاد اللي هي double fonction، تنجم تستعملها manuelle كيما تستعملها من هنا. اه oui والله sympathique. Bon توا شفتهم هذوما كيفاش تخدم هي؟ برافو. Partenaire Lafarge، Sotufab جابونا لدار منوبة حل جذري لمشكلة ال salle à manger اللي كانت ماكلة شطر السالة، والحل Sotufab هو طاولة و des chaises hautes باش يحطوهم l'équipe في الكوجينة. ال deuxième chambre واللي كانت بيت الصغار واللي ال vocation نتاعها باش تتبدل يا chambre d'amis يا بيت نتاع صغير adolescent والا jeune adulte. البيت هذه سهيل السافي عمل composition عند Sotufab متكونه من فرش بوبلاصه اما كبير، معاه une table de nuit من نفس ال finition تاع اللوح. المراية الكبيرة باش يركبوها Sotufab في بلاصة البلاكار القديم، تحتها meuble فيه des tiroirs ينجم يلم برشا حوايج، و des rangements فيهم miroir، étagère، قجرات و meuble à chaussures، وهكا نربحوا un maximum d'espace نتاع rangement. راه سامحني، très bien. راه حلوة هكا، هايلة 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 هايلة. كيفاش نقعد؟ ايش تعبت؟ ايوا اش قولك في ال choix؟ ليه عملت choix هايل برشا. اي. وظهر لي خلطت ما بين chambre enfant و chambre adulte. على Sotufab عندك choix معناها. Exactement، هذه خديتها chambre سيوار، chambre adulte، وهذايا لي chambre enfant كيما تشوف قاعد فيه capitonné blanc. حبيت تعمل rappel بال placard هكاكا. بالبلاكار هذاك وال couleur نتاعها شيء عملت بيه rappel في ال papier peint في الدهينه. هذيك porte-chaussures، الحاجة الباهيه انك تنجم تقعد عليها، منك تبدل صباط، منك تنجم تقرا كتاب ولا حاجة، تنجم تمشي Sotufab كيما حكينا تاخذ برشا حاجات، مش لازم تاخذ تو بيت في الحالة نتاعنا هذيا، مش لازم ناخذوا بلاكار يخوم البيت. Exactement، ناخذوا حاجات هكا يكونوا صغار نجموا نحطوا فيهم ال rangement اما ما يخسروناش في ال espace نتاعنا. حاجة باهيه برشا. ايه. TBS رجعوا بعد ما وفاو les travaux الكبار باش يركبوا le système de sécurité électronique اللي حضروا له l'installation نتاعو في اول ال chantier. Le système de sécurité TBS فيه des contacts على البيبان والشبابك اللي يعطيو على الدار البرا، وال sirène ركبت في وسط البرطمان. Le clavier اللي يتحكم في ال système باش يركب بحذا باب الدار. وهذه السنترال اللي تجري les périphériques الكل تبعث un signal d'alerte في حال دخل حد للدار وال système armé وتعدى قدام les détecteurs de mouvement اللي باش يركبوهم TBS في les zones de passage. واخيرا une caméra de surveillance dernière génération. باهي سهيل، انا مع جماعة TBS متفاهم معاهم في كل برطمان يدخلونا un système d'alarme اللي هو composé ب un contact magnétique، عندك détecteur de mouvement ديما نحطوه في بلاصة stratégique وين فما براكن، عندك ال passage هوني. Exactement. وعندك ال boîtier نتاعهم و sirène. تقول لي علاش sirène لداخل؟ على خاطرنا في برطمان باش ما نقلقوش ياسر جيران وفما résonance في ال hall. شوف الفوق. هاي كاميرا. زدت الكاميرا design حلوة برشا. هذه juste تستحق l'alimentation و carte mémoire تاع تليفون. و carte mémoire تكفينا باش تسجل 24/24. ما هو عاد فيها هي détecteur، تو كيما احنا تو نبداو نتحركوا من هنا هي تبدا تصور، معناتها هي تو تصور فينا صوت وصوره زوز مع بعض. وتو كان تظلم الدنيا ما فماش ضوء، est-ce que تصورنا quand même معناها؟ هي فيها infrarouge ينجم يصور لك على بعد 20 متر. وين نتفرجوا فيها هذا؟ عندنا écran بيعطيك un boîtier معاه. مولا الدار ينجم هو في الخدمة، ينجم هو يعمل في قهوة، يحل تليفون ويتفرج à tout moment شكون عنده في الدار، شنو فما، شنو موجود، juste خاطر تخدم بالويفي. حاجة هايلة، مع TBS كانك حاضر. ايه كانك حاضر. L'électroménager ياسر مهم في الكوجينه ويزيد يشجع الشاري على ال coup de cœur، وال électroménager نتاعنا Montblanc متكون من hotte لونها في ال gris ما تستحقش الشروق على خاطر فيها des filtres. ال plaque Mont Blanc بالطبيعة فيها 4 feux وال finition في ال gris métallisé. ال four في ال gris métallisé زاده مع touche noire في ال vitrage. La machine à laver silver باش تعوض la machine à laver القديمة اللي كانت مصدة. ال frigidaire Mont Blanc كبير وجا في بلاصتو بالضبط في الكوجينه. كوجينه مشرها. إيه مشرها، surtout l'électroménager نتاع Mont Blanc كي يركبوا ولات لنا بالحق vraie cuisine. اي اش قولك في ال mélange بين l'inox والابيض؟ حاجة هايلة، surtout عملت انت rappel. Rappel لل sol وال patchwork اللي فيهم ال gris déjà. حاجة هايلة. هذايا راهو inox inoxydable، هذايا fonte على السخانه. هوني عندنا ال hotte نتاعنا اللي هي فيها double filtre en charbon، تغسلها تنظفها وتعاود ترجعها. عندك ال four six fonctions، double vitrage، وعندك surtout ال frigidaire راهي inoxydable ما تخافش عليها. وغادي عندنا ال machine à laver 5 كيلو، كيما تعرف حطيناها بحذا السيشوار باش يبدا circulation قريبه لبعضها، قرينا حساب كل شيء لهنا. حاجة هايلة برشا. الجريه هذه صحية. ال Président هاي اللي صحية. اي garantie 5 سنين وفيها partie شتاء و partie صيف. Voilà نحن normalement حطيناه في ال partie شتاء كيما تشوف. À part اسمعني، عندك ياسر choix مع Confortex. كان حرت عندك ال site web، تدخل تحط ال poids نتاعك، شنو هما les caractéristiques تلوج عليهم، orthopédique، ظهرك يوجع، اي حاجة يوجهك directement لل matelas اللي حاجتك بيه. يا رستم ال diamant في بيت الولاد. ال matelas Confortex diamant باش يربحوه العائلة كيف وكيف ال matelas Président، وبال tissu اللي ما يعملش لا acariens لا bactéries، نتهناو على الصغيرات اللي عندهم allergie كبيرة. سهيل السيفي notre décorateur باش يعوض la plaque اللوح بصالون ياسر مزيان Meublatex، salon d'angle Vénus مصنوع من carcasse لوح و tapisserie en bloc mousse، ال densité نتاعها كبيرة وفوقها ouate، وهذا اللي يعطينا برشا confort. وبالطبيعة نجمو نلقاو في Meublatex ألوان وقماشات أخرين في نفس الموديل. ال table basse Loft style متاعها factory وال piétement métal noir وزوز بلارات fumé. ال console Scandi style scandinave، لوحة الكل laqué أبيض وال cadre hêtre verni naturel معها des miroirs assortis. والله مزيان الصالون تاع Meublatex. ها؟ Parfait. Confort زيد اقعد اقعد. والله مرتاح، عندك الحق. التلفزة غادي راك شبيه. En plus عندنا برشا بلايص وربحتنا في ال canapé اللي كان مسكر على ال baie vitrée اللي خرج البركون هذاك، وغادي كانت فما بيت فطور مسكر على الشباك سالتنا. اخترناها فينوس، اخترت معاها ال jaune كما تعرف ال jaune يخرج مع ال gris على الاخر. اما انت تنجم ترجع من Meublatex، هو اذا كان قلقت من ال jaune مثلا نجم نختار اي لون مع عند Meublatex. هي حطيت له لهنا couleur basique، نجم نحط معها اللي يحب، اللي تتماشى مع الناس الكل معناها. Exactement. Voilà اي، وعملنا rappel مع الحيط. Exactement. طاولتنا Loft en acier laqué، فيها البلار، خليت la transparence، خليت البلاصة on dirait ماكش حاطط طاولة جملة. هذه حاجة باهيه معناها تنجم تحط ديكور من اللوطه و en même temps الطبق نتاعك من فوق. Exactement، تنجم تبدا تفرج في التلفزة وتشرب في قهيوه، تعمل كويس تاي، امورك واضحة. خذوا خالداني لازمني نكمل على روحي هكا هو. دار منوبة ما كانش فيها ريدوات بالكل، وريدوات يزيدوا من قيمة وزينة الدار، خاصة كيف يبداو برقاوي rideaux، وبرقاوي rideaux باش يركبوا في البيت الثانية store bateau en toile grège. البيت النوم rideau برقاوي tulle grège، rayé متروز ب des fils grège، فوقو deux panneaux taffetas grège motif toile d'araignée. وفي الكوجينة راكب محمد store Zebra في design à deux bandes، واحدة gris فاتحة وواحدة transparente باش نتحكموا في الضوء اللي يدخل الكوجينة. أما في الصالون ضحى ومحمد برقاوي rideau ركبوا rideau lin écru gris وأبيض. ضحى عايشك. عايشك. في برقاوي rideau حرت باش ناخذ، خذيت هذيا collection جديدة نتاع ماريو كافيلي كيما قاعد تشوف، وطلبت منهم triangle طوله 5 متر وجاني معناتها مش مقصوص. على طول الحيط. على طول الحيط ماهوش مقصوص، وينجم يوصل حتى ل 6 متر. حاجة باهيه. اي القماش كيما تشوف فيه قمرايه، عملت rappel نتاع ال gris toile اللي موجود في الصاله. والحاجة الباهيه زاده انه على طول الحيط القماش ماهوش مقصوص جملة، معناتها ما فماش خياط في حتى partie. كالعادة عندنا ال fil de plomb اللي يشدك من اللوط هكا ولا؟ اي حاجة باهيه هذه. تنجم تكلمنا توا جماعة باش يجيو يشوفوا الدار. sûr يا ولدي نعملوا عليك. اي قضيت وكل شيء برا. ها مازلنا كان ندوزو شوية ديكور.